ما بدي اوصيكم، الجماعة مهمين كثير، ممنوع الغلط. بدي يكون مثل الساعة بكره عشية. من بعد ما يصير ب 20 دقيقة بنقدم العصير، من بعد العصير ب 10 دقائق بنقدم الميزة، saumon، الكافيار، cordon noir الى اخره. من بعد الميزة ب 15 دقيقة بتجي فرقه رقص وبتقدم رقصه لضيوفنا. من بعد الرقصة بنقدم الجاتو عالشوكولا. بدي يضلوا عيونكم 10 10، مفهوم؟ هلا بالبروفا ما بدي ولا غلطه، كانه بكره عشية. عمو نعمان صار حاضر. شو مسيو ادم، كل شيء تمام؟ بالمبدا كل شيء تمام. شباب عرفوا شو بدهم يعملوا؟ اكيد. شباب، اول ما يطل البيك شو بتقولوا؟ طل البيك. برافو. دخلك هودي مش فرقتي؟ نعم استاذ. الحمد لله على السلامة شباب. الله يسلمك استاذ. شو عم تعملوا هون؟ نحن بتاع كله استاذ. شو حياتي؟ ظبطت الاكل وحطيته بالبراد ونظفت البيت تصري المعلمة. وين كان هالنشاط من زمان؟ ما قلنا خلص انت ما بقى لازم تشتغلي عروس. انا بكره عروس، اليوم بعدني خادمة. طيب يلا حاضرين للبروفا؟ حاضرين. عمو نعمان. ايه عمو نعمان، عم بكل السنتور. طيب يلا خلينا ناخذ مطرحنا بسرعة. عمو نعمان، هي عم بكل السنتور. كلنا ناطرينك. Soyez les bienvenus. اسمي نعمان المنصور من عائلة عريقة، عندي 4 5 قصور مسوسح الخليقة. اسمه نعمان المنصور من عائلة عريقة، عنده 4 5 قصور مسوسح الخليقة. بحكي فرنساوي، بحكي طلياني، بحكي ياباني ولبناني. صاحبي مع كاترين تونوف ومع ألان تولون. برقص حلو وخصوصي danse de salon، برقص تانجو، برقص صلصة، وبلا هلا بكي وين الدبكة. على دلعونا وعلى دلعونا بدلي وكرافطة لبسونا. على دلعونا وعلى دلعونا بدلي وكرافطة لبسونا. من زلمة معطر قاعد بجنينة لبيت البيوت حولونا. على دلعونا وعلى دلعونا بدلي وكرافطة لبسونا. لك على الماضي على الماضي أنجأ نحكي لبناني، علمونا بهاللغة فرنسي بريتش واسباني. على الماضي على الماضي أنجأ نحكي لبناني، علمونا بهاللغة فرنسي بريتش واسباني. لك زي le père de هبة bonjour انت مار هبة je suis maintenant من باك ملاك سبيكي زيبا. لك زي le père de هبة bonjour انت مار هبة je suis maintenant.